السلام عليكم يا خوتي، هذه في كندا واحد يبيع العسل، ولا رانا نتمشاو شفناها زهر، حبست ندير فيديو. شوفوا وين جاية هذه البلاصة premièrement و deuxièmement ما كان حتى واحد في الطابلة تاع العسل. السيد حاط العسل وحده، وتجي تشري وتحط له دراهم وتروح. وزيد داير هنايا boîte تاع الصرف، on sait jamais يجو دراهم بزيادة تحطهم وتدي الصرف تاعك. يا خوتي هذو كفار وحنا مسلمين. هاو العسل، هام دراهم، تدي العسل وتحط الدراهم وتروح. ما كان بنادم، ما كان ماشينة، ما كاين والو. امان الله في بلاد الكفار، سبحان الله وبحمده. نعم، السيدة في دارو راقد، ما يخرج ما والو، وحدك تشري، سبحان الله. نعم.